صباحكم اخواني اخواتي بكل خير. معكم ليندا، واليوم ان شاء الله فيديو جديد. اليوم الفيديو راح يعجب كامل البنات اللي يتابعوا فيا على بالي، وحتى الناس اللي ما تابعوش فيا راح يدخلوا قناه جديد. مرحبا بكم. راح يعجبكم لانه لكل وحده راهي تصبغ الشي بتاعها وما يطلعش اللون. شوفوا كاين بزاف بنات يصبغوا الشي بتاعهم بالغوامق وما يطلعش اللون، ولا يطلع شوي وبعد يروح له. كذلك كاين ناس تحب العسلي وكل ما ديروا ما يطلعش له. راح نفهمكم عليه. اول حاجه البنات، الشيب التعريف تاعو انه ماده الميلانين تروح من الشعره. فكاين ناس سبحان الله الشيب تاعهم عنيد، يسموه الشيب العنيد، يعني لازم ديري ليه لماش باش يطلع ليه اللون، لازم ديري ليه ديكاباج باش يطلع اللون. هذه صاحبه الشيب العنيد. وكاين ناس الشيب تاعهم نورمال، لكن اليوم الطريقه هذه من الاحسن ديرها سواء كان الشيب تاعك عنيد ولا مش عنيد. علاش؟ لانه راح يدوم الكلون وراح يطلع لك اللون كما هو يهبل، وفي نفس الوقت راح يدوم معاك. هذه اهم حاجه. انا ما نحبش الشيب يتصبغ كل 15 يوم، فبالتالي الشعره تتكسر وتتفتت. نبدو على بركه الله، وهذه الطريقه حصريه على قناتي وباش تتعلموا تعودوا ان شاء الله تخدموا بها. اول حاجه البنات، انا نتخيلوا باللي عندنا شعر تاعنا فيه الشيب، نشوفوا الشيب تاعنا قديه 30% 20% 100%. واش نديروا؟ راح نروحوا نجيبوا هذا الرقم السحري اللي هو 6. رقم 6 اللي هو كستنائي فاتح. قادرين تدوه في اي ماركه، خاصه اللي يتابعوا فيا في الخارج، تحيه لكم. تدوه في اي ماركه اللي هو كستنائي فاتح شاتان كلير. نهزوا نيميرو 6 شاتان كلير، نهزو معاه 20 فوليوم اوكسيدون 20 فوليوم. واش نديرو مثلا نص باطه من 6 ونص باطه تاع اوكسيدون 20 فوليوم، نخلطوهم جيدا ونابليكوهم على شعرنا 10 دقائق فقط. يعني نحلو الساعه تاعنا ونعدو 10 دقائق. من بعدها نغسلوه ونخرجوه من شعرنا ونشفوه. غدوه من ذاك نعطيكم درك الميلانجات اللي تتحط فوق هذه التغطيه، وتعطيكم ما نحكي لكمش واحد الالوان تهبل وتلصق في الشعره وتخليكم يعني ديباسو شهر عفوا وانتم شعركم فيه اللون. اذا درتي رقم 6 مع اوكسيدون 20 فوليوم وحطيتيه في شعرك 10 دقائق، غسلتيه من ذاك غدوه. نهزو 11 كامله، نهزو 11 كامله اللي هي اشقر رمادي 11 كامله، ونهزو معها رقم 22 رقم 22 النصف فقط. نخلطوهم بال20 فوليوم اوكسيدون. انتم هزيتوا عبوه كامله ونص من الصبغه الاخرى اللي هي 22 وحده اوكسيدون 20 فوليوم. نخلطوها ونحطها لشعرنا ونراقبوا حتى اللون تاعنا من 30 دقيقه 45 دقيقه يتغطى الشيب ويخرج لنا لون ولا اروع. يعني حاجه هايله بزاف لانكم درتوا هذه الطريقه، واللي هي تعتبر من اقوى الطرق لتغطيه الشيب العنيد، لانه الشيب العنيد راه ما يتغطاش حتى بالغامق وما يخرجش ليه. ثاني حاجه نعطيكم لون اخر ثاني يخرج لك مهبل اللي هو 11 كامله 11 كامله، ومن بعد نديروا معاها نص 3. اذا نهزوا اشقر رمادي تيوب من اي ماركه، ونهزوا كستنائي فاتح رمادي من اي ماركه اللي هو رقم 3 في اي ماركه. النصف يعني 11 كامله واحده ونص من 3 واحده فقط اوكسيدون، ونديروه يخرج لنا واحد اللون كستنائي يا البنات يهبل ويخرج لنا ليماش نهار اخر. وبهذه الطريقه تكونوا غطيتوا الشيب او ميم طون. يعني حتى كنت تحبي نهار اختي تبدي ليماش، يعني ما تضطريش انك ديري ديكاباج. اذا البنات نروحوا لاخر رقم، يعني ميلانج اخر نعطيه لكم ان شاء الله اللي هو 11 كامله نصف 10 11 كامله نص 10 مع واحده فقط اوكسيدون. يخرج لكم واحد اللون يهبل ثاني في المارون شوكولا ويغطيكم الشيب. اخر رقم زيد نعطيكم ميلانج اخر يخرج لكم في البيج درتو اليمه اللي هو 11 كامله 11 كامله اشقر رمادي نصف من كستنائي فاتح اللي هو 6 وواحده اوكسيدون. ديما في الشيب واحده اوكسيدون، فهمتوا؟ واذا الشيب تاعكم شعركم غاثي بزاف دوبلوا الكميه تاع الصبغه ودوبلوا معها الاوكسيدون، يعني ديما دوبلوا الكميه، نقصوا الاوكسيدون ديروا 20 فوليوم باش يخرج لك من اللون. اذا البنات طريقه سهله جدا لتغطيه الشيب، وهي طريقه فعاله تستعمل في صالونات الحلاقه والتجميل. لاول مره نحطها في القناه، ما كاينش حتى في قناه اخرى ما حطوهاش، فبالتالي تبعوها وجربوها ورجعوا لي الخبر هنا. اللي حابه تسبغ هذه السمانه ولا اليوم ولا غدوه ديرها، دير 6 نص من 6 نص من اوكسيدون، تحطها 10 دقائق شعرها، تغسلها وتشللها ومن بعد دير الميلانج. راح تشوفوا يعني النتيجه ولا اروع. الشيب هذاك اللي يبان قاصح خاصه في الغاسين، خاصه الناس اللي يخرج لها في جذور الشعر تلقي الشيب ابيض بزاف. هذه الطريقه راح تتهنوا من الشيب. واذا اي سؤال عندكم فيما خصوص الشيب ولا الصبغات ولا وصفات خلوها لي في التعليقات، راح نجاوب 100 تعليق الاولى. وحابه نقول فقط تحيه كبيره للناس اللي يتابعوا فيا من الغربه، فرنسا ايطاليا المانيا، والناس اللي يتابعوا فيا من الجزائر سواء كنتم في داخل الوطن ولا خارجه. مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمه الله.